ما يقدرش يدير فينا الخير لا يؤذينا. هذا حديث الرسول، ما يقدرش يدير الخير لا يؤذينا. ومن الأخلاق اللي حث عليها النبي صلى الله عليه وسلم أن تكف شرك عن الخير. ما يقدرش تدير الخير. أن تكف نفسك عن أذى الآخرين، لا تؤذيهم. ما عندكش مال، ما قدرش تبني، ما قدرش تساوي، ما قدرش تدير، عندك خير تديره. شو هو؟ أن تكف شرك عن الآخرين.